هذه سيادنا الفولفو الاي سي سي، طوموبيل تصمعت وتهندسات حصريا من طرف فريق ديال العيالات وموجهه للبيع وبصفه خاصة للعيالات. هي سيادنا بحيث ال plan هما فيه ان الفولفو بغات تصنع طوموبيل اللي كتلبي الاحتياجات ديال النساء، خاصة وفيما يخص les rangements، stockage، والسهوله ديال الدخول والخروج، وتكون كتوفر ال visibilité وال vaste ديال ال champ de vision، وتكون كذلك personnalisable وما كتطلبش بزاف ديال ال maintenance، وبطبيعة الحال تكون سهلة في السوقان وخاصة في ال parkingage، وتسهل على العيالات السوقان وما يجي منه. هاد العيالات الحادقات اللي تكلفوا بال engineering ديال هاد الاي سي سي، ومن بعد ما داروا بزاف ديال les enquêtes وعرفوا باللي ان 90% ديال العيالات ما كيعرفوش وما عندهم حتى شي فكرة ولا دراية بالموتور وكيفاش كيخدم و les composants ديالو، وخاصة وخصوصا انهم ما كيعرفوش يفيريفيو les niveaux ديال les liquides، اما بقى غير يفرقوا بيناتهم. فشحال من وحده اخوتي دارت الزيت ديال الموتور في البلاصة ديال liquide de refroidissement، ولا مثلا liquide ديال ال AdBlue في عوض الزيت ديال الموتور. هذاك الشيء علاش قرروا انهم يفيكسيو ال capot ديال الموتور ويصعبوا الحلان ديالو، واللي كيتطلب جهد جهيد و matériel وادوات ما كاينين غير عند les concessions ديال فولفو. زيادة على هذا الشيء، هاد العيالات قرروا انهم يزرعوا فيها واحد الموتور اللي ال maintenance والصيانه ديالو كتدار ما بين 50 حتى 70 الف كيلومتر، وهذا الموتور هو 2 لتر 5 ال R 5 5 cylindres ال hybride اللي كيخرج لينا 215 عود، وكيجي associé بال boîte à vitesses automatique six rapports، بحيث ايكيباو هذا الطوموبيل بواحد ال système اللي lié directement مع la cellule ديال ال contrôle وال maintenance، واللي كاينين بالضبط في les maisons ديال فولفو، واللي في حاله ال détection ديال شي anomalie هما كيتكلفوا كيعيطوا على ال conductrice وكيوصيوها باش ما تخلع ما تدهش، وكي اسيستيوها à distance في كل كبيرة وصغيره. من غير الموتور، strong independent womens ديالنا وبالاعتماد على شله دراسات اقروا انهم يبدلوا ال conception ديال الغلاقه ديال ال réservoir ديال lave-glace وحتى ديال ال réservoir ديال ال carburant، واللي تبين انهم كيخلقوا مشكل كبير بحلانهم، خاصة عند العيالات اللي كيهتموا بضفرانهم وخايفين اللي يهرسوهم ويوسخوهم ويطلق فيهم ريحه الزيت و l'essence. ايوا داكشي علاش رومبلاساو كاع دوك الغلايق ب les vannes à billes sans capuchon. غتقولوا لي علاش؟ غير حيت الحلان والتفراز الغلايق بالنسبة للعيالات افحالو فحال الحلان والتفراز عند الرجال القراعيد العطريه. من غير هاد التويشيات، وكيف ما كتعرفوا ان اسوأ نهار عند العيالات السواقات هو فاش كتبيس الرويضه، ايوا الجا يجبد في ال secours والسوارت والكريك وحلال البولونات، واللي بعد المرات رجاله بشلاغمهم كيوحلوا في حلانهم. هذاك الشيء علاش قرروا انستاليو في هاد السيارة المستقبلية اللي شدات تقاعدها قبل كاع ما تبدا خدمتها، قرروا انستاليو les pneus ديال ال run flat. علاش؟ ايوا باش حتى لا تبيس ال pneu العيالات ديالنا يقدروا يسوقوا طوموبيلتهم هكاك نيت حتى لعند اقرب كراج ديال ال pneumatique، وبلا ما يهزوا الثقل ولا يحلوا البولونات ويوسخوا يديداتهم وضفيراتهم. شنو يسحب لكم فتياتنا د القوة حدهم هنا في الابداع؟ هيهات هيهات. وكيف ما قالوا سيادنا الشعراء: إذا تزوج أحدكم امرأة فليسأل عن شعرها فإن الشعر أحد الوجهين. ايوا باش المهندسات ديالنا يحافظوا على المشطه وتسريحات الشعر ديال السائقات، وخاصة ديك المعروفة بال queue de cheval ولا الشعر بوزنطيط، ناضو ديزاينا واحد l'appuie-tête smart ديال بصح و séparé من الفوق، وفيهم l'espace d'arrangement ديال السالف والشعورات ديال لالياتي. من غير الشعر اللي لقاو ليه الحل، هاد الشويرفات فكروا حتى في اهم حاجة كاينه عند المراة، لا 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 ماشي عقلها، لا والجسم ديالها. هذاك الشيء علاش ايكيباو هاد الاي سي سي بواحد ال technologie innovante ديال بصح، واللي كتسكاني le corps ديال المراة من الفوق حتى لتحت، و automatiquement كي ajuster ليها ال siège وال position ديال ال volant حتى les pédales. من غير هاد الشيء، هاد المهمات كلاشاو ريوسهم بريوسهم واكدوا للعموم ان السوقان ديال العيالات ما هو سوقان وفيه غا الكسور والخسران. هذاك الشيء علاش رومبلاساو les pare-chocs ديال الكاواتشوك ببارشوكات مصنوعين من des matériaux solides و robustes، وما كيدي منهم نطيحوا التساطيح لا ديدي لا حبل الملوك. الحصول ما فيه، الشويبينيات ديالنا كملوا ال conception ديال ال prototype de A à Z، ولكن وصلوا لل phase ديال ال construction وال démonstration اللي فيها الوسخ والتجلاخ والتقطاع وال soudure والصباغه وهزان الثقل وال précision وال technical skills. هنا بالضبط رجعوا اللور وعيطوا على الرجال اللي تكلفوا باش يخرجوا هاد الاي سي سي للواقع، وعلى اساس انها تبريزونطا في Geneva Motor Show ديال 2004. ومن ديك الوقيته اخوتي كلشي بدا كيهضر عليها، وبلغتنا ديال دابا دارت ال buzz نيت. الحصول ما فيها خوتي، هاد ال concept شد التقاعد ديالو قبل ما يبدا خدمته، وكيف ما جا على اللسان ديال شي workers كانوا خدامين مع الفولفو اللي هاد الاي سي سي كان غير مشروع وهمي باش يديروا الخاطر للعيالات، لا اللي خدامين في الشركة ولا اللي كيشريو طوموبيلاتها.